يشترك في الانتماءات تختلف. نرحب بكم جميعا. أهم ما يمكن أن نفتتح في هذه الندوة أو اللقاء أو الندوة أو المائدة المستديرة لدراسة موضوع العنف في الجامعة وسؤال العنف في الجامعة وآيات من الذكر الكريم يتلوها القارئ الطالب جمال. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو العليم الحكيم. آمنت بالله صدق الله العظيم. الأخ الكريم الأستاذ الساسي، الإخوة المرافقين له، إخوة الحضور، بدء أولا نشكر الإخوة على تحملهم معنا في السفر لتعطيل هذه الندوة التي تدخل في إطار برنامج إقرأ واللي الشعار نتاعو جميعا اسم المجتمع المعرفي. الشعار اللي مأخوذ الآن لهذه الندوة وهو العنف في الجامعة. إذن نشكر الجميع على حضورهم ونؤكد على شيء، أنكم الآن كطلبة تؤكدون المشروع الكبير الذي سيحظى النور وسيخرج النور من مدينة توريت، وهي الجامعة ونواه جامعية بإقليم توريت. وهذه بشرى واللي كان فيها دور كبير للأخ الكريم تاعنا نائب رئيس الجهة السي خالد السبيع اللي كان عنده دور كبير في هذا المشروع. وبالتالي رغم الأقلام التي كتبت أنه في فيسبوكات أنه كان ضد المشروع، لا، وأنا شاهد على ذلك أنه في تدخلاته مع مجموعة من المسؤولين على مستوى ولا داخل الجهة في حد ذاتها، أنه دفع إلى جانب الأخت الدكتورة صالحة اللي عضوة تاع الجهة، وبالتالي حتى هي عايشة هذه المشكلة. إذا هنيئا الطلبة تاعنا أنهم غادي يكونوا وضعوا النواة الأولى للتيار أو لمنظمة الاتحاد العام للشغالين الاتحاد العام لطلبة المغرب. إذا وقد أرجعتنا الأيام إلى سنة 1983 82 83 84 سنوات الثمانينات إلى الثمانينات، عندما كنا طلبة وكنا كنشطر في الجامعة باسم الاتحاد العام لطلبة المغرب. وبالتالي أنه تجربتنا في هذا الإطار واللي من خلال المذاكرة مع الطلبة تاعنا قبل أثناء التحضير لهذا الملتقى طرحت لنا الفكرة نتاع قضية العنف اللي الآن ولات كتعرفوا الجامعات نتاعنا، بعدما كانت الجامعة هي فضاء لتقارع الأفكار، الجامعة فضاء للمعرفة، فضاء للحوار، فضاء للتعايش بمختلف التيارات اللي كتعرفوا الجامعة. في وقت من الأوقات كانت الجامعة تخرج لنا أطورا الآن اللي هي الآن تسير الحكومة ببرامج وبتصورات للمجتمع الغد المغربي، واللي عانت فيه الكثير ما في الاتحاد العام لطلبة المغرب، اللي عانى الكثير في رحاب الجامعة من طرف المخزن ولا من طرف كذلك التيارات الأخرى. إذن مرة أخرى أرحب بكم في المفتشية اللي هي دار الجميع وهي نتاع الجميع، وبالتالي أنه في هذا اليوم الرمضاني اللي كنتمناو أنه يكون فيه الغفران والعتق من النار إن شاء الله للجميع، أنه مرحبا بكم في هذا الفضاء للحوار وللنقاش ولوضع لبنات وتصورات جديدة للجامعات
المغربية. إذا مرحبا بكم مرة أخرى، ونشكر الإخوان على تحملهم معنا السفر. فمرحبا بكم مدينة توريت، وقد رسمتم وناقشتم اسمكم الأساسي في هذا اللقاء، في أول لقاء طلابي، في أول لقاء معرفي، في أول لقاء تربوي، في لقاء ثقافي فكري. إذا تجمع ما تجمع الكلمة من معاني كثيرة. وكذلك الشكر موصول للدكتور نتاعنا، فمرحبا بالجميع وشكرا. شكرا للأستاذ العابدي الإقليمي الحزب. نعم، الجامعة تحولت من رحاب للعلم والفكر إلى حلبة للصراعات وتصفية الحسابات بين إيديولوجيات مختلفة. لكن من يحرك هذه الإيديولوجيات؟ هل هي أفعال عارضة تلقائية لمناقشات وحزازات بين طلبة معينين، أم هنالك أجندة خارجية تحبك داخل الجامعة؟ هذا ما سنحاول الإحاطة به في هذا اليوم من خلال مداخلة الأستاذ رئيس الاتحاد العام لطلبة المغرب الأستاذ مساسي محمد، فليتفضل مشكورا. شكرا سيد رئيس، سيد المفتش المحترم، شورى الكريمة صالحة خالدي، الحضور الكريم كل باسمه وصفته. سعيد جدا أن أحضر مع ثلة من الشباب كله طاقات وكله آمال بغد أفضل. سعيد جدا كذلك بأن أجالس الشورى الكريمة سيد المفتي المحترم الصديق العزيز سي رضوان الرحالي، هو رئيس مصلحة النقد الطرقي تعين هذه السنة هنا في توريت، وهو عضو اللجنة التنفيذية للاتحاد العام لطلبة المغرب. أتمنى أن تستغلون وجوده هنا من خلال التفطير والتكوين، لأنه كفاءة عالية وخريج منظمة الاتحاد العام لطلبة المغرب. موضوع سؤال العنف داخل الجامعة المغربية. هذا الموضوع اللي كان المعاني كثيرة، هذا الموضوع اللي هو متشعب جدا، الغوص فيه من طبيعة الحال يقتضي زمن طويل، مناقشات أفقية وعمودية من أجل الإحاطة بمجمل مجالات هذا الموضوع، على اعتبار أن العنف في الجامعة أصبح يشكل خطرا كبيرا على مسار الجامعة المغربية ومسار التعليم العالي بالوطن، وكذا بيعصف بمستقبل الطلبة والطالبات في هذا الوطن. الخوض في هذا الموضوع بطبيعة الحال يقتضي منا الحذر، على اعتبار أنه كما قلت موضوع حساس، موضوع لا يجب أن يناقش بخلفية جيولوجية أو فكرية أو مرجعية سياسية، بل هذا موضوع يجب مقاربته ومعالجته من خلال رؤية أكاديمية موضوعية دون الخوض في عروض الآخرين. العنف داخل الجامعة المغربية منذ إنشاء أول جامعة في المغرب، والعنف من طبيعة الحال بدأت تظهر الإرهاصات الأولى ديالو. إلا رجعنا قلبنا شوية في التاريخ تنلقاو على أنه المد الشيوعي للاتحاد السوفيتي أثر على الدول العربية بطبيعة الحال، والمغرب لم يكن بمن أعلى هذا التأثير. الأساليب والطرق المعتمدة داخل الجامعة المغربية، إلا تنتكلم عن الأساليب والطرق اللي تعتمد فيها العنف والعنف المضاد، اللي تيوقع فيها الترهيب والرعب. ونعطيو مثال فقط المحاكمات الجماهيرية. حنا كنعيشوا في دولة ديال الحق والقانون، ولا يجوز لأي أحد تحت أي ذريعة كانت أن يمس بحرية الآخر كيفما كانت الذريعة والحجة المعتمدة لديه. وحنا تنشاهدوا
مجموعة من المقدمات الجماهيرية عبر التاريخ. هناك من قعد فيه عادة مستديمة، هناك من شبقية ديال العنف، هناك من طبيعة الحال انقطع عن الدراسة حكم هذه الأساليب ديال العنف. من يقف وراء هذه الأساليب هذه الطرق؟ كما قلت المد الشيوعي من طبيعة الحال دخل المغرب تهتر كذلك، ولات الناس تتخذ ولا الطلبة كياخذوا بعض الثقافات اللي هي دخيلة على أعرافنا وتقاليدنا وتواليدنا وعلى تقسيم الدين ديالنا. الدين الإسلامي دين تعادلي متسامح يدعو للحوار وينبذ العنف والإقصاء. وإذا بنا نصطدم بممارسات داخل الجامعة التي تعد مشتلا حقيقيا لإنتاج أطر وكفاءات وطاقات لهذا الوقت. الجامعة المغربية في أول مسارها كانت أدوارها طلائعية. جميع المسؤولين الذين يمثلون الشأن العام كانوا خريجين الجامعة المغربية. الجامعة المغربية أصبحت مع الزمن تعرف استهداف التعليم والجامعة المغربية في الحاضر. وللأسف كحركة طلابية وكمناضلات ومناضلين، وهنا لا أستثني أحد ليس الاتحاد العام للطلبة ولا جميع التنظيمات الطلابية المسؤولة والمشروعة والتي تستحضر مصلحة الطالب ومصلحة الجامعة المغربية ولا ارتقاء الجامعة والتعليم العالي داخل والبحث العلمي داخل هذا الوطن، يجب أن تعي على أنه الملف الطلابي هو ملف واحد. المشاكل اللي كتواجهني انا كاتحاد عام الطلبه داخل الكليه او داخل الاداره هي اللي كتواجه واحد في منظمه اكس وواحد في منظمه اي او هذا فاصل كذا او فاصل. بالتالي المشاكل اللي كتعرفها الجامعه وتواجهنا، المشاكل اللي كتواجهنا كاملين، ولكن حنا من طبيعه الحال لم نلقى بعد الا توحيد صفوفنا. ما تنقولوش ودي حنا ما عاد تعرفوا مزيان يكون هناك تنظيمات طلابيه مشروعه كل له مرجعيته الفكريه الثقافيه ولماذا السياسيه، ولكن عندنا توابيت واهداف ندافع عليها. ما يهمنا وهو تحسين حقوق الماديه والمعنويه ديال الطالب، عدم نهج اساليب ديال الاقصاء والحيف من اجل اثبات الوجود ديالنا. حنا دائما كنا ندعو الى الحوار، الحوار المسؤول، الحوار الذي سيخلص إلى نتائج عملية قادرة على إخراج الجامعة المغربية من مستنقع العنف اللي كتر. كنا دائما ندعو إلى ميثاق أخلاقي وطني مبني على واحد الحوار وطني مع مختلف التنظيمات الطلابية مهما اختلفت ايديولوجياتها الفكريه والسياسيه، من اجل بلوره ميثاق اخلاقي عماده الكرامه وعماده الاحترام المتبادل بين مختلف الطرف. كما قلت سلفا على انه المشاكل اللي كتعرفها الجامعه المغربيه هي كتعرفها كتواجهنا حنا كاملين مهما اختلفنا في الافكار ديالنا. قد نختلف في طرق الترافع والدفاع عن هذه المشاكل. ربما الاتحاد العام للطلبه سينهج مثلا حوارا مع جهات معينه، نبداو بالعميد، نهج اجتماع مع العميد ويعرض عليه ملف انقلابي. هذا الملف الانقلابي فيه تشخيص واقعي على المشاكل والاختلافات اللي كتعرفها الجامعه المغربيه اكس ولا اكس. قد هذه الطريقه وهذا الاسلوب هذا يختلف معنا اخ ولا تنظيم اخر وينهج مثلا حلقيه امام باب العماده ويتناقشوا فيها. حلقيه بقواعدها ماشي الحلقيه ديال اليوم، حلقيه بقواعدها فيها التنافس فيها التنافس بالفكر، فيها التنافس بالحلول والبدائل، ماشي الخوض في عروض الناس والسب والشتم. هذه الامور هذه ما عمرها تكون حل ابدا، ما عمرها تلقى بالجامعه المغربيه. اذا كما قلنا قد نختلف في الطرق ديال الدفاع والترافع عن القضايا اللي كتهم الطالب. هذا الاختلاف لن يفسد للود قضيه، بالتالي هذا الاختلاف هذا لن يزيدنا الا دعما ولن غادي يقوي
من الطرق والاساليب ديال الدفاع، غادي يزيدنا عزيمه، وغادي في الاخر غادي نوصلوا بطبيعه الحال لخلاصه اساسيه، وهي الدفاع عن الحقوق الماديه والمعنويه للطالب وتحسين موقفنا صريح. نحن اصدقاء الجميع، لاصدقاء في جميع التنظيمات الطلابيه، نحترمهم ويحترمون لنا، نقدرهم ويقدرون لنا، نختلف معهم في مجموعه من الامور، ولكن باعتبار ان الزمن الرمضاني هو زمن قصير بطبعه، ما غاديش ندخل من طبيعه الحال في مجموعه من الاشكالات، غادي نخلي التجاوب ان شاء الله يكون مجموعه من الاسئله والاستفسارات اللي يمكن نتقاسموا فيها. بالنسبه للعنف كنشوف مؤخرا واحد الحالات تاع الناس تنتسب، ما ذكرتهاش الحاله تاع النادله تاع حلق الشعر ديالها بدل حلق الحاجب. نعم، اذا هذا العنف يعود بنا الى تاصيل تاريخي. متى ظهر العنف؟ فقال الاستاذ المسيس الشيوعيه والمعروفه ماركسيه لينينيه وكذا، اقول بان العنف ظاهره قديمه قدم الانسان، منذ ان قتل هابيل قابيل، قديمه قدم الانسان. كل ما في الامر ان هذه الظاهره هناك من يعزيها، او هناك اتجاهين. الاتجاه الاول يقول بان هذا العنف مرتبط بالهمجيه، وهذا العنف مرتبط بالوحشيه، يعني العنف يرتبط بالغريزه في قلب الانسان، الغريزه ديالو سميتو بطبعه متوحش، وبطبعه يعني غادي يدير العنف. وكاين اتجاه اخر كيقول لا، العنف ماشي غريزه، ماشي ان هذا الاتجاه. علاش؟ لان الانسان يولد الانسان كالصفحه البيضاء، ابواه يجلسان او ينصر عليه، يعني اللي بغى يربيه واحد يقدر يربيه واحد. ما كاينش العنف انه يعني يتاصل في الانسان، ما يتاصلش فيه. يمكن الدفاع الشرعي يتاصل فيه، وحتى القانون كيعمل الدفاع الشرعي. حنايا تعرضنا لواحد الحاله اللي كانت حاله كنشوف فيها باننا مهددين اما في عرضنا او في اجسادنا او في، فاننا لنا الحق او عندنا الحق باش نديروا دفاع شرعي. نعم، ولكن باش نوضو نديروا دفاع، نوضو نديروا عرف او لا نديروا دفاع، ما كنسميوش دفاع بعد اذا تجاوز حريتنا وطال حريه الاخر ما نسميوش دفاع. اذا قلت بالنسبه للعنف، العنف في الجامعه، هذا موضوعنا الجامعه، الجامعه بالنسبه للعنف في الجامعه، لماذا العنف في الجامعه؟ والجامعه والحال ان الجامعه هي اللي خرجت لنا الكبار تاع القاده. لماذا؟ اذا خصنا نشدوا واحد نقطه استفهام كنقولوا اين العيب؟ اين الخلل؟ الخلل قد يكون الاحزاب. لماذا؟ لان الاحزاب يجب ان تستوعب، او الاحزاب كان عليها ان تؤطر، يعني فيما مضى الاحزاب كانت تدير الدور ديالها. شنو كدير؟ كتزن الجامعات وكتستقطب الطلبه وكتأطرهم واحد التأطير صحيح، وكتديهم واحد التوجيه، يعني كل حزب المجاهدين يخرج مجموعه. اليوم الاحزاب مشاغل في انشغالات اخرى، اصبحت في الجامعه. اشنو كيدير الطالب؟ اشنو كيدير الطلبه؟ لا بد من جلب الانتباه، جلب الانتباه، يعني انه يعني كما قال الشيخ الاساسي المهمشين ولا الوزارات كتصل كتنزل واحد البرنامج ولا واحد القانون اللي في حقيقه الامر، لان انا كنقول للاستاذه حنا براسنا فاهمين. كيجي عندي الطالب يقول لي استاذ انا جبت 5 ليره وجبت 7 ليره وجبت 15 ليره وجبت هذه ما كنقول الله يخليك سير شوف الاداره، كنقريو هذه الاداره هي اللي غتحسب لك هذه مع هذه وغتشوف لك هذه مع هذه. علاش؟ لان استاذ انا هذاك الموديل جبتو وهذاك الموديل قال لي الثلاثي كذا وهذاك الاخر. فعلا يعني هناك يعني خط عشوائي. اذا الطلبه او ان الحرم الجامعي يشهدوا غليان. لماذا؟ هذا الغليان قلت اولا سببه هو الاهمال، هو التيه. كتلقى الطالب جديد يطلع ولكن ما كاينش اللي كياخذ بيدو، ما كاينش اللي كياخذ بيدو، ما كاينش دعم بالنسبه للاتحاد العام لطلبه المغرب او الاتحاد الافريقي. لو كان كان دعم هما غادي يستقطبوه، هما غادي يوجهوا لك التوجيه الصحيح، ولكن كنخليو الامور كتمشي يعني دغمائيه او تمشي بشكل غير عشوائي او غير مقطع. والامر اللي كيجيب لنا النتائج ديال اليوم
الشيء اللي وقع لهم جابوا لنا واحد الاعمال اللي ناتجه وخارجه حتى حنا نساهموا فيها كاحزاب وكمنظمات وكدوله. اذا هذا العنف اللي كتشكل الجامعه هل سيعطينا فعلا جيلا مؤول عليه؟ هناك مطالبات او مجموعه من المطالب يجب ان القانون الجنائي كذلك الدستور كذلك يجب ان يفعل في الحرم الجامعي. يعني اذا كان ايذاء ما يعنيش انه اذا كان ايذاء او عنف ما غاديش نقولوا حنا العنف نتاع الجامعه ما كيسيرش عليه القانون الجنائي، العنف نتاع الجامعه ما كيسيرش عليه الدستور. حنا الدستور عندنا واضح الماده 19 اللي كتقول لنا التمتع بالحريات سواء كان رجل او امراه، طالب يعتبر اما رجلا او امراه، اذا التمتع بالحريات تامه ولكن مقيده بهذا الباب من الدستور كما جاء في 19 وكذلك مقيده بالاعلانات والمواثيق الدوليه التي يصادق عليها المغرب. اذا نحن احرار نعم، الحريه نعم، ونحن احرار في الانضمام للجمعيات والاحزاب وما شئنا ولسنا مرغمين على ان ننضم الى كذا او كذا، يعني نحن احرار، ولكن حريتنا تنتهي حينما تبتدئ حريه الاخر. يعني ملي كتبتدئ حريه الاخر تنتهي الحريه ديالنا. اذا اين تنتهي حريته؟ فالدستور الماده 22 يعني الفصل 19 كيقول لك انت حر. الماده 22 كيقول لك هذه الحريه مقيده. شنو كيقول لك؟ لا يجوز المس بالسلامه الجسديه او المعنويه لاي شخص في اي ظرف، لاي شخص في اي ظرف. احنا دخلنا جامعه اي ظرف، يعني كنت سواء انا كنت طالبا، سواء انا كنت خريجا، سواء انا كنت دكتورا او كنت كذا او كذا، اذا في اي ظرف في اي وقت، طالبا او غير طالب، ومن قبل اي جهه كانت خاصه او عامه. يعني ما يعتبروش راسهم اذا كانت هناك مثلا، ما يعتبروش راسنا اذا كنا عباره عن جمعيه او اتحاد او كذا او كذا، فاننا يعني لنا الشرعيه في ان نقوم بما شئنا او كذا او كذا، او اننا نحن طلاب اذا لنا الشرعيه في اقامه اي نوع من الايذاء. بالعكس، لا يجوز لاحد ان يعامل الغير تحت اي ذريعه. هذه جت ذريعه، يعني ما نقولوش هذا راه منحرف او هذا كذا او هذا كذا او هذا لا يسري عليه نظامنا او هذا كذا او هذا طالب او هذه طالبه تدعي كذا او كذا، تدعي المثليه او تدعي كذا او كذا، او ان هناك بعض الطلبه الذين يدعون المثليه او كذا او كذا، يعني تحت اي ذريعه ما يمكنش نفسه بالسلامه الجسديه والا نعرض للقوانين الخاصه. هذا الدستور يقول لنا هادشي القوانين الخاصه. اذا حنا رجعنا للقوانين الخاصه هذا القانون الجنائي على الواجهه. القانون الجنائي يكون فيه مشروع عند القانون الجنائي. القانون الجنائي جرم العنف، واسمه كيقول لك العنف الايذاء، كيقول لك اي ايذاء، ايذاء بصفه عامه سواء كان ماديا او معنويا، يعني حتى معنويا، سواء كان ماديا او معنويا. كيقول لك اي ايذاء او عنف طال شخص ولم يلحق به عاهه، يعني ما لحق به حتى عاهه، كان عنف معنوي او عنف جسدي ما لحق له حتى شيء، اذا بغينا نقولوا شي ضرر يذكر، يعني ما عندوش حتى شي عاهه، ما نقولوش حتى شي هذا طفل، فانه يعاقب من شهر الى 6 اشهر، شهرين الى 6 اشهر. هذه العقوبة تتضاعف متى إذا كان هناك سبق إصرار وترصد. يعني إذا خرجوا غير مجموعة ديال الطلبة واحد المجموعة وضربوا بيناتهم، يعني حنا كنقولوا بأنهم واخا ما يلحقهمش غير بينات واحد الكلمات ولا واحد السب والتدافع وكذا وكذا، راه عندهم شهر حتى 6 أشهر، ولكن تتضاعف هذه العقوبة إذا كان هناك سبق إصرار وترصد. سبق إصرار وترصد، ما معنى الإصرار والترصد؟ هو أنني راهم غادي يضربوا لي، أجي حنا ندوروا لهم من هنا باش نحاصوهم، غادي يجيو كالتمني غيلقاوهم هذيك الوقت، راه ما يمكنش يدوروا وبالتالي غادي يهربوا عليهم. هذا إصرار وترصد،
هي عقوبة الرضاعة. إذا بالنسبة للطالب يجب أن أنبه أننا فعلا نحن أحرار، ولكن يجب أن نكون أحرار فيما يخدم الجامعة، يجب أن نكون أحرار فيما ندفع به بدولتنا إلى الأمام، ندفع به بأحزابنا. يعني تختلف المشاريع ولكن الهدف واحد، تختلف المشاريع وتختلف الألوان ولكن الهدف واحد، هو الرقي بالمجتمع، الرقي بالأفراد، الرقي بالمجتمعات، الرقي يعني إذا ننادي الاستبدال العنف بالحوار. ولكن ما نسينا أهم عمود اللي ممكن محاربة فيه العنف، ظاهرة العنف أو ظاهرة العنف على الصعيد نتاع الشوارع نتاعنا وداخل منازلنا وداخل اللي هو ما اعتمدناش على الدين كمرجع أساسي للوقوف ضد أي عنف أو أي تصرفات أو أي شيء يؤدي إلى. إذا الغياب نتاع الوازع الديني، لأنه من قد يكون عندنا واحد الوازع الديني اللي يمكن له يشدنا على القيام ببعض التصرفات اللي هي مخلة أو تصرفات اللي هي منبوذة شرعا، منبوذة لا من ناحية النواميس الكونية أو لا من ناحية القوانين الوضعية، لأنه القانون الوضعي كما بغى يكون كنشوفوه ما كيمكنلوش يحد انه الاحكام 6 شهور وعام وكيدخل للسجن ويخرج وغادي يدير نفس التصرف، انه ما غادي ترفع على واحد الامور اخرى. اذا الوازع الديني انا كنشوف اساسي ومهم في اطار اما موعظات وكذلك وزاره الاوقاف والشؤون الاسلاميه تقوم بدورها التربوي الديني، الوزاره كذلك نتاع الوزاره كما قلتوا الاساتذه الافاضل وذكروا انه الجامعه او كقطاع حكومي خصها تقوم بالدور تاعها تشاركي مع الطالب، لانه الطالب هو اللي كيؤدي الثمن في اخر الحلقه، لابد الطالب هو اللي كيؤدي. وكنشوفوها بالتشارك من المؤسسات، لانه راه ما يمكنناش واحد الطالب حتى يوصل للجامعه عاد غادي نبقاو نقول له اجي تدخل وغادي يكون عندك. راه من مجالس التدبير من البدايه من الابتدائي انا كنشوف اشراك، انه كل واحد كيقوم بالعمليه ويكون واحد الجزء منها راه يكون ناتج، يكون ايجابي.